مرحبا يا أطفال، أنا المهرج السريع. كيفكم؟ دايما بقولكم تسمعوا كلام ماما وبابا. نحن لازم نسمع كلام ماما وبابا. ماشي يا أطفال؟ ماشي يا حلوين؟ شايفيني أنا المهرج، كلكم بتحبوني، أنا عمو المهرج، وأنا شرطي كمان. الأهل بيتصلوا فيا، إذا انتو غلبتوهم هم بيتصلوا فيا، وأنا باجي باخدكم بحطكم بالغرفة، بيطلع لكم الفار. بس انتو لازم تسمعوا كلام ماما وبابا. ماشي يا حلوين؟ تمام، اتفقنا. يلا راح أقولكم هلأ bye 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 bye. لا لا لا، بكير لسه، وين bye bye؟ أنا لسه ما شبعت منكم يا حلوين. كيفكم؟ شوفوني شوفوني، أنا شايفك أنت عم تتفرج علي. أنا عمو المهرج الشرطي السريع. هلأ خلاص رح أقولكم bye bye، بس رح أرجع لكم مرة تانية. Bye bye.